مني أنا. وصلنا الآن إلى شاعر أسد على المنصة، شاعر من أبطال قضاء أبو غريب المنصة. الآن إلى الشاعر المبدع أحمد الطائفي ليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير ما نبدأ به حديث لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتسليما. سيقولون ايش في شيخ أحمد؟ أحب الأعمال إلى الله إيمان بالله، ثم صلة الرحم، ثم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وأبغض الأعمال إلى الله الإشراك بالله ثم قطيعة الرحم. حديث حسن. يقول لي يلي تصلي الفجر وتصوم رمضان، تدري الرحم أجرب ديننا مربع، لا تقل لي عذر بالدين ماك اعذار، علي من هالصلاة ورحمك مقطع. صار عندي بالرزق حالة جفاف، وصار جيبي هو والماكو عدم، فكرت بأسباب ظل ببالي صوت، صار 5 سنين ما واصل رحم، وأنا متعاجز أظل لا خل أروح، وعاندت روحي ورحت عنها رغم، وصار عندي بالدرب شو ارتباك، الجيش واقف والشباب متشتفه، ويمي واحد خاف ما ظل بيده فير، وحتى قلبه اعتقد من جسمه اختفى. صاح اطلع روحي ردت من جديد، وكملت مشواري رايح ارد ازور، وقالوا البياع مسدود الطريق، عمي نازل يمك بصف النسور. قلت اتمشى قريب الدار صار، وساعة امشي وكان اجدام تعبن، صرت يم المدخل وصاح العقيد وين رايح عندك بطاقة السكن؟ قلت اتمشى قريب الدار صار، وساعة امشي وكان اجدام تعبن، صرت يم المدخل وصاح العقيد وين رايح عندك بطاقة السكن؟ قلت له ما عندي، وجانب كل هدوء وقف يمي وصاح لك وقف عدل، وانا ما عندي خبر بالاختلاف، وكان يا راس تقول ما ظل في عقل. قال طلع كاتمك يا ابن الرثع، هي خربانه وتجي تخرب الوضع. وجتني دفره وقلت له من عند استمع، وخابر الرائد يقول له ارهابي. اعذار صارت عندنا من نقطع رحم، ولا نريد الوصل من عندك يا عم. قام ذا خطار جانا نشيل هم ونخاف لا مثله يصير حسابي، وخابر الرائد يقول له رهاب. فلح كل من وصل رحمه، فلح كل من مشى الرحمه وصل له، وخسر لي يصوم ولا يقطع وصل، وصل لابد ما يفيد لو يسجد وصل، اذا يقطع فلا فاد حلاله، وترى القاطع حرق رزقه وحلاله، يمر ويضيف للمبعد حلالاه، قطع الروح اذا جايع وصل له. السلام.